قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي بسقط اللوى بين الدخول فحوملي فتوضح فالمقرات لم يعفر اسمها لما نسجتها من جنوب وشمألي ترى بعر الآرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناقف حنظلي وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسى وتجملي وإن شفائي عبرة مهراقة فهل عند رسم دارس من معولي كدأبك من أم الحويرث قبلها وجارتها أم الرباب بمأسلي إذا قامتا تضوع المسك منهما نسيم الصبا جاءت بري القرنفل ففاضت دموع العين مني صبابة على النحل حتى بل دمعي محملي ألا رب يوم لك منهن صالح ولا سيما يوم بدارة جلجلي ويوم عقرت للعذارى مطيتي فيا عجبا من كورها المتحمل فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفتل ويوم دخلت الخضر خضر عنيزة فقالت لك الويلات إنك مرجلي تقول وقد مال الغبيط بنا معا عقرت بعيدي يا امرأ القيس فانزلي فقلت لها سيري وأرخي زمامه ولا تبعديني من جناك المعلل فمثلك حبلى قد طاقت ومرضع فألهيتها عندي تمائم محولي إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق وتحتي شقها لم يحولي ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي وآلت حلفة لم تحللي أفاطم مهلا بعض هذا التدلل وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي وإن تك قد ساءتك مني خليقة فسلي ثيابي من ثيابك ننسلي أغرك مني أن حبك قاتلي وأنك مهما تأمر القلب يفعلي وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشار قلب مقتلي وبيضة خدر لا يرام خباؤها تمتعت من لهو بها غير معجلي تجاوزت أحراسا إليها ومعشرا علي حراسا لو يسرون مقتلي إذا ما الثريا في السماء تعرضت تعرض أثناء الوشاح المفصل فجئت وقد نضت لنوم ثيابها لدى الستر إلا لبسة المتفضل فقالت يمين الله ما لك حيلة وما إن أرى عنك الغواية تنجلي خرجت بها تمشي تجر وراءنا على أثرينا ذيل مرط مرحل فلما أجزنا ساحة الحي وانتحى بنا بطن خبط ذي حقاف عقنقلي أصرت بفودي رأسها فتمايلت علي هضيم الكشحري المخلخلي مهففة بيضاء غير مفاضة ترائبها مصقولة كالسجنجلي كبكر المقانات البياض بصفرة غذاها نمير الماء غير المحلل تصد وتبدي عن أسير وتتقي بناظرة من وحش وجرة مطفلي وجيد كجيد الرئم ليس بفاحش إذا هي نصته ولا بمعطل وفرع يزين المتن أسود فاحم أثيث كقنو النخلة المتعثكل غدائره مستشزرات إلى العلا تضل العقاص في مثنى ومرسلي وكشح لطيف كالجديل مخصل وساق كأنبوب السقي المذلل وتضحي فتيت المسك فوق فراشها نؤوم الضحى لم تنتطق عن تفضلي وتعطو برخص غير شثل كأنه أساريع ظبي أو مساويك بسحري تضيء الظلام بالعشاء كأنها منارة موسى راهب متبتلي إلى مثلها يرنو الحليم صبابة إذا ما اسبكرت بين درع ومجولي تسلت عمايات الرجال عن الصبا وليس سؤادي عن هواك بمنسلي
تسلت عمايات الرجال عن الصبا وليس فؤادي عن هواك بمنسلي ألا رب خصم فيك ألوى رددته نصيح على تعذاله غير مؤتلي وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي فقلت له لما تمطى بصلبه وأردف أعجازا وناء بك الكلي ألا أيها الليل الطويل ألنجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثلي فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغاري الفتك شدت بيذبلي كأن الثريا علقت في مصامها بأمراس كتان إلى صم جندلي وقربة أقوام جعلت عصامها على كاهل مني ذلول مرحلي وواد كجوف العير وواد كجوف العير قفر قطعته به الذئب يعوي كالخليع المعين فقلت له لما عوى إن شأننا قليل الغنى إن كنت لما تمولي كلانا إذا ما نال شيئا أفاته ومن يحترث حرثي وحرثك يهزلي وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجلد قيد الأوابد هيكلي مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي كميت يزل اللبد عن حال متنه كما زلت الصفاء بالمتنزل على الذبل جياش كأن اهتزامه إذا جاش فيه حميه غلي مرجلي بسح إذا ما السابحات على الونا أثرنا الغبار بالكديد المركل يزل الغلام الخف عن صهواته ويلوي بأثواب العنيف المثقل درير كخذروف الوليد أمره تتابع كفيه بخيط موصل له أيطلا ظبيا وساقا نعامة وإرخاء سرحان وتقريب تدفلي ضليعا إذا استدبرته سد فرجه يضافا فويق الأرض ليس بأعزلي كأن على المتنين منه إذا انتحى مداك عروس أو صلاية حنظلي كأن دماء الهاديات بنحره عصارة حناء بشيب مرجلي فعن لنا سرب كأن نعاجه عذارى دوار في ملاء مذيلي فأدبرنا كالجزع المفصل بينه بجيد معم في العشيرة مخولي فألحقنا بالهاديات ودونه جواهرها في صرة لم تزيلي فعادا عداء بين ثور ونعجة دراكا ولم ينضح بماء فيغسلي فظل طهاة اللحم من بين منضج صفيف شواء أو قدير معجلي ورحنا يكاد الطرف يقصر دونه متى ما تلقى العين فيه تسفلي فبات عليه سرجه ورجامه وبات بعيني قائما غير مرسلي أصاحي ترى برقا أريك وميضه كلمع اليدين في حبي مكللي يضيء سناه أو مصابيح راهب أمال السليط بالذبال المفتلي قعدت له وصحبتي بين ضارج وبين العذيب بعدما متأملي على قطن بالشيب أيمن صوبه وأيسره على الستار فيذبلي فأضحى يصح الماء حول كتيفة يكب على الأذقان دوح الكنهبلي ومر على القنان من نفيانه فأنزل منه العصم من كل منزلي وتيماء لم يترك بها لذع نخلة ولا أطما إلا مشيدا بجندلي كأن ثبيرا في عرانين وبله كبير أناس في بجاد مزملي كأن ذرى رأس المجيمل غدوة من السيل والغثاء فلكة مغزلي وألقى بصحراء الغبيط بعاعه نزول اليماني ذي العياب المحملي كأن مكاكي الجواء غدية صبحن سلافا من رحيق مفلفلي كأن السباع فيه غرقى عشية بأرجائه القصوى أنابيش عنسلي. هذه معلقة امرئ القيس وهي المعلقة الأولى من المعلقات العشر. وامرؤ القيس كما قال عنه الشعراء امرؤ القيس إذا ركب امرؤ القيس إذا ركب. نعم، شكرا لكم على حسن الاستماع وجزاكم الله خيرا.